أكثر أشخاص بيكونوا successful إنه ينزلوا وزنهم ويحافظوا على الوزن اللي نزلوه هن أشخاص غيروا بال lifestyle تبعهم. ولما نقول lifestyle يعني تناول أكل صحي، ممارسة الرياضة بشكل منتظم، أخذ الوزن بشكل منتظم كمان، مثلا مرة بالجمعة أو أكثر. هيدول هن الأشخاص اللي بيحافظوا على الوزن اللي نزلوه.